السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تكوين المصاحبة التربوية. يسر أعضاء فريق هذه القناة أن يقدم لكم فيديو جديد سيتم خلاله مواصلة شرح تنزيل البيداغوجيات النشيطة وكيفية أجراءتها داخل الفصول الدراسية. تم اختيار كموضوع لهذا الفيديو بيداغوجيا التعاقد. قبل الخوض في هذا الموضوع وجب توضيح نقطة مهمة جدا، وهي التمييز بين التعاقد الديداكتيكي والذي يكون ضمنيا، وموضوع اليوم الذي هو التعاقد البيداغوجي والذي يكون مصرحا به وموثقا كما سنوضح ذلك. نمر في البداية إلى التعاريف التي تناولت موضوع التعاقد البيداغوجي. كتعريف أول لغاستون ميالاري: التعاقد البيداغوجي إجراء بيداغوجي مقتبس من ميدان التشريع والصناعة، يقوم في إطار العمل التربوي على اتفاق تعاقدي بين طرفين هما المدرس والتلميذ، وينبني هذا الاتفاق على مفاوضة بينهما حول متطلبات المتعلم وأهداف التعليم وواجبات كل طرف وحقوقه وأهداف ومرامي عملية التعليم والتكوين. من خلال هذا التعريف نلاحظ أن المفهوم مستحدث في مجال التربية وتم اقتباسه من الميدان الصناعي والمقاولاتي، ويشترط التفاوض حول بنوده والاتفاق لتحقيق أهداف تعلمية. التعريف الثاني مستقى من كتاب لا بيداغوجي دو كونترا لألينا بيرزيسميكي. Alina Perzismiki définit la pédagogie de contrat est celle qui organise des situations d'apprentissage où il existe un accord négocié lors d'un dialogue entre des partenaires qui se reconnaissent comme tels afin de réaliser un objectif, qu'il soit cognitif, méthodologique ou comportemental. Dans cette définition, le terme d'apprentissage est pris au sens large de réalisation non seulement d'un objectif de savoir ou de savoir-faire, mais aussi de savoir-être, étant donné que l'institution ne s'inquiétera d'un comportement d'élève que si il est inadéquat par rapport aux règles sociales qui régissent l'établissement. Ici, il est inadapté aux besoins de progrès et de réussite scolaire de cet élève. Il y aura alors demande d'apprentissage vis-à-vis de ce comportement afin de le changer. Dans ce contrat aussi, existe un accord négocié qui comprend les éléments, le type de production finale qui concrétise l'objectif du contrat, moyens et du programme pour le réaliser, aide auquel l'élève fera appel, l'échéance finale et des échéances intermédiaires, la forme de l'évaluation de la réussite du contrat et des indicateurs prouvant l'atteinte de l'objectif choisi, sa diffusion éventuelle. Puisqu'on parle d'un contrat pédagogique, alors ces éléments sont explicitement définis puis formulés selon un mode d'expression déterminé. Lorsque le contrat a été négocié, les partenaires s'engagent mutuellement à mettre en œuvre temps, énergie et réflexion pour le mener à bien selon les termes définis ensemble. نمر إلى التعريف الثالث وهو المنظور البيداغوجي للتعاقد. تعرف بيداغوجيا التعاقد بكونها اتجاها بيداغوجيا يقوم على مبدأ تعاقد المتعلمين ومدرسهم واتفاقهم على الالتزام بأداء مهام أو تحقيق مشاريع معينة تسهم في تطوير الممارسة التربوية من جهة، وتوطيد العلاقة الوجدانية الانفعالية بين المدرس والمتعلمين من جهة ثانية، وبالتالي الابتعاد عن العنف والممارسة اللا تربوية. من خلال تعاريف الثلاث
نجمع على أن للتعاقد البيداغوجي مجموعة من المبادئ يرتكز عليها وجب شرحها وتوضيحها من أجل الوصول إلى تعاقد بيداغوجي متين يحقق المبتغى منه ويحقق الأهداف المسطرة له. إذن مبادئ التعاقد البيداغوجي: المبدأ الأول مبدأ الاقتراح والتقبل والرفض، وله مجموعة من المراحل. إذن المرحلة الأولى يتم أولا تحليل الوضعية من طرف الأستاذ والمتعلم، هي مرحلة أساسية سابقة لمرحلة التفاوض، توضح المغزى من اللجوء إلى التعاقد والأهداف المراد تحقيقها من وراء ذلك. هذه الخطوة لها مجموعة من الدواعي، منها ما هو نظري ومنها ما هو منهجي. الدواعي النظرية: نظرية الممانعة والمقاومة، حيث يوضح باشلار أنه من المستحيل ترسيخ مفهوم علمي غير مصرح به، لأن هذا التصريح هو السبيل لمقاومة التمثلات الجديدة. وفي نفس السياق يؤكد عالم النفس الأمريكي كورت زاديك ليفين أن إحداث التغيير لا يتأتى إلا بعد خطوة الاقتناع. نظرية الظهور: فتحليل المعاملات يؤكد على ضرورة إبراز القيم والمشاريع وقواعد الإنجاز التي تلائم المتعلم. ثم هناك نظرية الوعي أو الإدراك، ففي علم النفس المجتمعي فإن إدراك التفاعلات ومختلف عناصرها يعد بمثابة محرك ودافع لتعلم ناجح. الآن نمر إلى الدواعي المنهجية. تحليل الوضعية يعتبر بمثابة حصيلة مبدئية يتم الاشتغال على تحسينها لتتوافق والأهداف المسطرة والمتفق عليها، كما أنها تعد قاعدة قوية للتفاوض مبنية على أسس واقعية وقابلة للقياس. وأخيرا تعتبر قاعدة معلومات بالنسبة للمتعلم لمعرفة حدود التصرف. إذن هذا التحليل للوضعية يجب أن يشمل النقط الآتية: الدوافع، الانتظارات، العقبات، ثم استحضار الوضعية المدرسية. نمر إلى المرحلة الثانية، مرحلة اقتراح تعاقد يرمي إلى تحقيق هدف تعلمي. يعتبر الهدف من التعاقد العنصر المركزي الذي ينبني عليه التفاوض، ويفترض تحديده وتوضيحه بدقة أثناء تطبيق بيداغوجيا التعاقد. هذا الهدف لا يرتبط بمن يقترح التعاقد أي الأستاذ، ولكن صياغته يجب أن ترتبط ارتباطا وثيقا بالمتعلم، لذا وجب تقديم المساعدة للمتعلم على الاقتراح لينبعث الهدف من الوضعية المراد تحسينها. كما يجب التفريق بين الهدف التعلمي وبين الصعوبات المرتبطة بتحقيق هذا الهدف أثناء التعلمات. المرحلة الثالثة، الإشارة الواضحة لحرية اتخاذ القرار. تعد هذه المرحلة حيوية جدا لارتباطها بتغيير جذري للعلاقة أستاذ-متعلم لتغدو علاقة تشاركية في ظل تصور شفاف للعملية برمتها. لذا وجب التصريح للمتعلمين بحقهم وحريتهم بقبول أو برفض التعاقد. ثم كمرحلة رابعة من هذا المبدأ، إيصال المعلومات الضرورية للمتعلم حتى يتمكن من التعبير عن رأيه، حيث يصعب اتخاذ قرار في ظل قلة وشح المعلومات حول الموضوع. بشكل عام يجب أن تشمل المعلومات مؤشرات ومعايير النجاح التي يضعها الأستاذ، وصف دقيق لمختلف المراحل المتبعة، تحديد لائحة الوسائل والمساعدات والمنتوج النهائي، ثم تقديم نموذج لتعاقد بيداغوجي حيث يستحسن أن يتم لعب الأدوار لتقديم نموذج لتعاقد بيداغوجي مع المتعلمين لكي يستوعبوا المغزى والكيفية التي يجب أن يتم بها هذا التعاقد البيداغوجي. نمر إلى المبدأ الثاني من مبادئ التعاقد البيداغوجي، وهو مبدأ التفاوض حول عناصر العقد.
الخطوة الأولى والمرحلة الأولى التي يجب تدارسها هي مدة العقد والأدوات المستعملة لتحقيق التعاقد. وضع المتعلم في وضعية ملموسة وحقيقية يكون خلالها ملزما بتحديد تواريخ مضبوطة لإنجاز المطلوب ومختلف الأدوات التي يتم استعمالها لتحقيق ذلك. في هذه النقطة يجب ترك حرية اختيار التواريخ للمتعلم من أجل إلزامه على الالتزام بها. ثم نوع المنتوج النهائي والمساعدات الممكنة. في هذه المرحلة المهمة جدا يجب إعطاء المتعلم فرصة لمناقشة المنتوج النهائي بالنظر لقلة معلومات المتعلمين حول الموضوع. يستحسن إذن كما أشرنا إلى ذلك تقديم اختيارات لمساعدة المتعلمين. يمكن أن تتنوع أنواع المنتوج حسب المواد والمكونات. يمكن أن يكون المنتوج على شكل نص مكتوب كتلخيص قصة أو كتابة ملخص لنص قرائي ما. إعداد ملف حول موضوع من أجل خلق نوع من الاهتمام بمادة ينفر منها المتعلم. مثلا إن كان المتعلم ينفر كمثال من مادة النشاط العلمي وجب تكليفه مثلا بإعداد ملف حول الحيوانات مثلا وتصنيفها إلى حيوانات مثلا ولودة، حيوانات بيضاء، لاحمة، عاشبة، إلى غير ذلك. إعداد ملصق حول المهن مثلا في إطار مشروع القسم بروجيت كلاس أو مشروع الوحدة. عرض من أجل تحفيز المتعلمين على أخذ الكلمة أمام الزملاء وتجاوز صعوبة التعبير الشفهي مثلا بالنسبة للمتعلمين الذين يبدون بعض الخجل أثناء أخذ الكلمة. ثم تسجيل فيديو مطالبة المتعلمين المتعثرين في لغة ما، اللغة العربية أو الأمازيغية أو الفرنسية مثلا، بتسجيل مقطع فيديو لمدرستهم، تعليق بتقديم مرافقها بهذه اللغة. ثم تعبير فني، تقديم وصلات فنية حول مواضيع مختلفة يعني من خلال الأناشيد أو اللوحات الفنية. وهذا النوع من المنتوج يعني المنتوج الفني أو التعبير الفني غالبا ما يخصص للتعاقدات التي تستهدف تغييرا في السلوك. ثم الخطوة الموالية تقويم نجاح التعاقد. من أجل تحسين بنية العقد البيداغوجي وجب استحضار تقويم درجة نجاحه من خلال تخصيص فترات لتقويم هذا التعاقد البيداغوجي من أجل تغيير بعض معالمه أو من أجل تغيير بعض بنوده وإضافة بنود أخرى حسب النتائج المحققة. ثم الحلول البديلة كما أشرت إلى ذلك. أهمية هذه المرحلة تظهر بعد تقويم نجاح التعاقد عبر إجراء تعديلات حسب الحاجة على الصيغة الأولى للعقد لعدم تحقق أهدافه. ثم نمر إلى المبدأ الثالث من مبادئ التعاقد البيداغوجي، مبدأ الانخراط المتبادل لإنجاح التعاقد. إذا الانخراط المتبادل لإنجاح التعاقد انخراط كل من الأستاذ والمتعلم. يهم شعور المتعلم بانخراطه الدائم طيلة مدة التعاقد وذلك لتجريب استقلاليته بتحمله المسؤولية. كما يجب أن يبدي المدرس نفس الالتزام والانخراط في وثيقة التعاقد التي يوقعها. الآن نمر إلى أهداف بيداغوجية التعاقد. إذا الهدف الأول تعويد المتعلمين على تحمل المسؤولية بأداء الأدوار المنوطة بهم في إطار المشاريع التربوية المتعاقد بشأنها. الهدف الثاني تشجيع المتعلمين على المشاركة الإيجابية في بناء تعلماتهم بالاعتماد على أنفسهم. الهدف الثالث التربية على الاختيار والتفاوض وإبداء الرأي إزاء تعلمات ومحتوياتها وطرائقها ووسائلها. الهدف الرابع التربية على التشارك والتعاون بين المتعلمين. الهدف الخامس تغيير العلاقة بين المدرس والمتعلم وإخراجها من إطارها العمودي إلى علاقة تشاركية. ثم
ترسيخ ثقافة الحقوق والواجبات. الهدف السابع والأخير الارتقاء بمستوى تعلمات المتعلمين من أجل تحقيق الأهداف المسطرة. إذا نمر إلى مميزات بيداغوجية التعاقد. أول ميزة هي إغناء وتنويع آليات التعلم، ويعد التعاقد البيداغوجي آلية لتنزيل التعلم الذاتي وتغيير الباراديغم البيداغوجي من باراديغم متمركز حول الأستاذ إلى باراديغم تشاركي يجعل من المتعلم محورا للعملية التعليمية التعلمية. ثم احترام إيقاعات المتعلمين وتنويع مسارات التعلم من خلال خلق تنوع في المسارات تحترم إيقاعات المتعلمين وتحترم الاختلافات الموجودة بين المتعلمين وتحترم ميولاتهم وذكاءاتهم المتعددة. ثم تحسيس المتعلم بمحوريته في العملية التعليمية التعلمية كما أشرنا إلى ذلك، وتغيير الباراديغم من باراديغم متمركز حول الأستاذ إلى باراديغم بيداغوجي تشاركي يعطي للمتعلم مكانة أكبر في العملية التعليمية التعلمية. ثم تنمية حافزية ودافعية المتعلم للتعلم، كل هذا للوصول إلى تحقيق الأهداف التعلمية وإعطاء لكل متعلم مكانته داخل الفصل الدراسي، وتمكين المتعلمين من أقصى ما يمكن أن يصلوا إليه خلال تعلماتهم داخل الفصل. معيقات تنزيل بيداغوجية التعاقد. إذا هناك بعض الإشكالات أو بعض الصعوبات التي تعيق تنزيل بيداغوجية التعاقد، نذكر من بينها صعوبة توفير الوقت الكافي للتفاوض على العقد وبنوده. إذا كما رأينا تفصيل للبنود ومجموعة من المراحل في كل مبدأ من مبادئ التعاقد يجب الوقوف عليها بشكل دقيق. ثم عسر إيجاد مكان للتفاوض خصوصا في التعاقدات الجماعية، يعني أثناء التعاقد مع مجموعة كبيرة من المتعلمين. ثم غياب تكوين حول مجموعة من المحددات الضرورية للعقد، غياب تكوين لدى الأطر ولدى المتعلمين لدى الآباء حول المحددات الضرورية للعقد. ثم ضعف انخراط باقي المتدخلين في التعاقد البيداغوجي، وهذا إشكال كبير، ضعف انخراط الأسر في مثل التعاقدات البيداغوجية خصوصا بالنسبة للمتعلمين الصغار، يعني المتعلمين في المستوى الابتدائي، حيث يصعب التعاقد مع متعلمين صغار في غياب دور الآباء في هذه العملية المهمة. نمر الآن إلى نماذج لتعاقدات بيداغوجية. إذا هذا النموذج مستقى من نموذج لفيليب ميريو. C'est un contrat inspiré du modèle de Philippe Mérieux وتم ترجمته باللغة العربية. إذا نموذج لتعاقد بيداغوجي، تعاقد بتاريخ، تعاقد بين اسم المتعلم اسم الأستاذ، الهدف، مدة التعاقد، تحليل الوضعية، الأدوات المستعملة، المساعدات الممكنة، نوع المنتوج النهائي، تقويم نجاح التعاقد، الحلول البديلة، ثم توقيع الأستاذ وتوقيع المتعلم أو من ينوب عنه. إذا من خلال ملاحظتنا لهذا النموذج، أهم ما جاء في مبادئ التعاقد البيداغوجي حاضر في هذه الوثيقة. في الفيديوهات القادمة سنقوم بتقديم مجموعة من النماذج لتعاقدات بيداغوجية تخص وضعيات مختلفة، وضعية تغيير سلوك، وضعية نجاح في التعلم، وضعية تحسين من المستوى التعلمي للمتعلمين إلى غيرها من الوضعيات. إذا فريق قناة التكوين والمصاحبة التربوية يشكركم على حسن المتابعة وينتظر تعليقاتكم وتشجيعكم من أجل المواصلة في إنتاج فيديوهات حسب اقتراحاتكم
وحسب المواضيع التي تودون أن ننجز فيديوهات حولها. شكرا جزيلا لكم مرة أخرى، وفريق تكوين والمصاحبة التربوية يتمنى لكم النجاح في جميع المباريات المهنية التي أنتم مقبلون على اجتيازها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.